في هذا الأسبوع يراود البعض هذا التساؤل: إنذار كاذب أم حمل؟ إن كنت تحاولين الحمل حديثا أو تبحثين عن تحقيق حلم الأمومة منذ فترة، فيحمل الأسبوع الأول من الحمل مفاجأة لك، لأن بعض الأطباء يعتبرون أنه ليس هناك حمل على الإطلاق، وتحسب هذه الفترة ضمن آخر أسبوع في الدورة الشهرية، حيث أنه من الصعب تحديد العلامات الجسدية خلال الأسبوع الأول من الحمل. في بداية الدورة الشهرية توجد حوالي 20 بويضة تكون على هيئة أكياس مليئة بالسوائل تسمى بصيلات. عادة ما تكون الدورة كل 28 يوما، إلا أنه بعد 14 يوما أو بعد بداية الدورة تحدث الإباضة بإطلاق إحدى البصيلات البيضاء التي تنتقل خلالها البويضة إلى قناة فالوب، حيث تنتظر الإخصاب. بمجرد أن يتم إخصاب البويضة تنتقل إلى الرحم ثم يحدث الحمل. في الأسبوع الأول من الحمل تشق آلاف البويضات طريقها نحو النضج. عادة ما يحدث الحمل في الفترة ما بين اليوم 14 و17 من اليوم الأول لآخر دورة شهرية، حيث يجتمع الحيوان المنوي مع البويضة في قناة فالوب. بالتالي فإن تاريخ الجماع ليس شرطا أن يكون في نفس اليوم الذي تم فيه تكون الجنين، ولن تظهر عليك أعراض واضحة للحمل خلال ذلك الأسبوع، لأنك حسب أقوال الأطباء في مرحلة مبكرة جدا. سوف تشعرين فقط بارتفاع طفيف في حرارة جسمك وإرهاق عام والقليل من الخمول، وتستمر هذه الأعراض لمدة من 3 أيام إلى 7 أيام. قد تتعرضين للانتفاخ، والسبب التقلبات الهرمونية وتقلبات المزاج.